Mini vlog. هنا ولدي فرحان، وبطبيعة الحال حتى انا فرحان، حيت غادي نمشيو لاسفي عند والدينا، حيت والدي شحال ما شافوا ولدي من نهار تزاد حتى لهاد النهار هذا. ان شاء الله غادي نمشيو وغنشوفوا، حيت انا شهرين ما غاديش نخدم، حيت راكم عارفين باللي مهرس من صبعي جوج هرسات. هادشي علاش غادي نمشي لاسفي وندوز هاد الوقت كامل مع والديا حتى يبرى لي صبعي ان شاء الله. قبل ما نتحركوا غنجاوبكم على واحد السؤال، وبزاف ديال les commentaires كلشي كيقول لي خويا محفوظ واش هذه مراتك، كاين اللي كتب لي والله ما كنا كنظنوا انك تبين مرتك. هاد البنت اختي في الاسلام خدمت معها غير في واحد الاغنيه، الله يسهل لها والله يوفقها في حياتها. واكيد الناس كيبغونا وكيشجعونا راه عارفين باللي حنا رجال وماشي ديوتيين باش نبينوا عيالاتنا في فيديوهات. 5 سنين دابا باش مزوج، وهادشي ما عمرو غادي يكون، حيت حنا راه مزوجين على سنة الله ورسوله ونكملوا الدين ديالنا ماشي على قبل الفيديوهات. وغادي نتحركوا نيشان للطاكسيات باش نمشيو ان شاء الله للمحطه، ومورا غيتحرك بينا الطاكسي ما يوقف بينا غير في المحطة، وغنركبوا في الكار وولدي غيبدا يقول من الكار وبالي يلا بينا الاسفي، حيت هو فرحان مسكين باش انه غيمشي لاسفي ويفوج شويه، حيت قليل فاش كيخرج داكشي علاش غادي يجي داكشي يا سلام وغيكون فرحان بزاف. ومورا تحرك بينا الكار في امان الله نيشان نعسنا، ومورا غادي نفيقوا اخيرا غنلقاو ريوسنا وصلنا لمدينة اسفي، مدينة الغالية، مدينة اللي زوينة بزاف. ومورا غادي ندبروا على شي هوندا اللي غدير لنا هاد ال bagage كامل، وشدينا الطريق في امان الله نيشان فين كيسكنوا والدينا. ومورا غادي نهبطوا الحويجات ديالنا وغادي نمشيو نيشان باش نسلموا على الوالدة الله يسمح لينا منها، والوالد تا هو ما لقيتوش حيت باقي في البحر مسكين خدام. ومورا غادي نتوضا باش نصلي صلاة يا خوتي، الله يغفر لينا يا ربي والله يغفر للجميع. ومورا غادي نتعشاو، معاش غنتعشاو؟ مع 3:30 ديال الصباح اخوتي عاد حنا غادي نتعشاو، راكم عارفين مع الطريق وداك الشيء. وهنا الوالد مسكين غادي يكون جا من البحر، الله يسمح لينا من الوالدين وربي ما يحرم شي واحد من الوالدين ديالو اخوتي. وغادي نجبد على انا وليدي باش اننا نعسو ما غادي نفيقو، حتى الصباحية الصراحة مشى لي الفجر طلع لي الدم، ولكن راني دقدقت وما قدرتش نفيق. عاد مورا غادي نصلي الصبح ديالي وغادي نفطر نعرقها مع راسي مزيان، ومورا غادي نطلع باش نسقي هاد الحبق هذا كما كتشوفوا، وغنشد الطريق نيشان لواحد ال terrain قريب لينا نتفرج في واحد الماتش يا سلام. وغنشد الطريق مورا للجامع نيشان نصلي الظهر، نلقى الوالد مسكين حتى هو في الجامع، الله يغفر لينا والله يسمح لنا من الوالدين اخوتي. وغنتقداو جلي بينا وغادي نمشي للدار نلقى الوالدة موجده ديال الغديوه، وغادي نتغدى نعرقها مع راسي، وغنجيو عند الدراري وغنتحركوا نيشان باش نصور واحد الفيديو يا سلام اخوتي اللي فيه واحد ال message زوين وانك خاصك تقاتل. خليكم على الفيديو. اخيرا جاب لي الله واحد الخديمه. واش غتخدم؟ عامل نظافة. خدام في ال nettoyage واش التمريض؟ اسير وليدي وجي لا طفرتي. وبطبيعة الحال في الاول ما غتلقاش اللي غيشجعك من غير الوالدين، وهذه هي احسن كلمة غنسمعها. سير وليدي انا راضي عليك وما نخافش عليك، راك راجل ومرضي. وهنا غتبدا الرحلة باش انني نخدم، وفي نفس الوقت علاش لا ما نحققش الاحلام ديالي واخا هي ما ساهلاش. توكلت على الله وبديت الخدمة، وليت كن partager كيفاش كيدوز النهار ديال عامل النظافة، وانتوما شجعتوني بزاف ولقيت بزاف ديال الحب من عندكم. واليوم وصلنا مليون ديال الخوت والخواتات اللي كيتبعونا في تيك توك، وما غاديش نقول لكم شكرا، غنقول لكم الله يرحم الوالدين. ضرب مليون في التيك توك، ولد 700 وصل المليون. يستاهل، قلنا ليه ما غدير والو، هو ضرب مليون اصحيبي، لكن انت هو يستاهل، ما حكرش الخدمة، الخدمة اصحيبي راه ما كتحكرش. وبطبيعة الحال الخدمة ديال الحلال راه معمره كان شايب، والله يسهل عليكم وشكرا لكم بزاف. ومورا غنشد الطريق نيشان للدار ديالنا، غنتوضا وغنمشي باش نصلي العصر، وعاد مورا غادي نرجع للدار نضرب واحد الكيكه يا سلام، وغادي نبقى مرتاح شوية مع راسي، حد التليفون انستغرام فيسبوك وداكشي راكم عارفين. وعاد مورا غادي نرجع ليا وغيظلم الحال شوية، وغادي نهبط نيشان فين باش ندور شوية وضربنا شوية ديال البرد، حيت صراحة راه فاش كنكون في تماره راه غير الخدمة ثم تماره الخدمة راكم عارفين اخوتي، ما تنخرجش بزاف. واش علاش كنجي لاسفي راه خاص ضروري ندور شوية ونفوج شوية ونساو شوية ديال الخدمة. واخا هاد المرة اللي جاي فيها ماشي كي جميع المرات، انا جاي congé وجاي فرحان، ولكن كنمشيو بمكاتب الله عز وجل. واخا موالف كنجي دائما congé فرحان وداك الشيء، ولكن هاد المرة كتاب انني نجي وانا مهرس من صبعي اخوتي، الحمد لله غير ما نطاش ليا صبعي راه هذاك هو الربح. بصح راه كان عندي جهرسات وكنت غادي ندير الحديد، ولكن حيت مرضي الوالدين ربي قدر علينا اننا ما نديروش الحديد، والحمد لله ولجات من عند الله مرحبا بها. وهكا غيكون ساهل mini vlog اخوتي اللي بغيت نقول لكم، ربي يسهل عليكم وربي يسهل على اي واحد قلبه زوين وكيتقاتل من والو اخوتي. اكيد ربي الا بغى لك شي حاجة غيجي واحد النهار غادي توصل ليها. وما ننساش نعاود نشكركم بزاف على مليون متابع ديال الخوت والخواتات اللي كيتبعونا في التيك توك اخوتي، اللي وصلنا لها في هذا النهار هذا، وفرحان بزاف وربي يسهل عليكم. واكيد واحد النهار ربي غيسهل علينا كاملين ان شاء الله، وان شاء الله ونشوفوا في mini vlog جديد.